تليفون جديد. بس لحظة. تليفون جديد. السلام عليكم. هلو محمود، شلونك؟ اشتريت تليفون؟ وين كنت صار؟ تليفون ماكو. شنو؟ تليفون ماكو. مو صرت هنا الا بدي ادور على التليفون صار ايش قد؟ لقيت؟ اي ما زين. بس خلينا نشوف ما خسرت. وين ما قاعد تحكي؟ يلا. يا يا بيت شاف. لا. ليش؟ لا ليش؟ ما ادري كمل. هذا ليش؟ والله ما علي يعني حبيبي جيب فلوس وخلني. درني. والله تسوي لي اياه ما علي يعني. يعني يجي ايش علي يعني يا اصدقاء يلا بشوي اجيب فلوس. حبيبي والله ما من هنا لليل ما علي يعني. ما عندي والله والله. ما علي. ما عندي فلوس. يلا ما علي يعني يلا. يلا ما يخالف. وين بالليل؟ اذا ما جبته بالليل اروح اقول لاخوي يعني. شوف لنا. يلا بسرعة يلا ما علي يلا يلا بعد لا فكر تعرفون التبسيس هون الطماطم. هو هم كان مكسور بس ليش فات على الخاص هو؟ هم زين ما شاف الكسر قبل ما يفوت على الخاص. زين لا يوقع براسي خالي. أسراري وعلى حكاياتي خان الوعد حاول يخطف حب حياتي اللي آمنت على أسراري وعلى حكاياتي خان الوعد حاول يخطف حلم حياتي. ليل. اقول لك انتظرك يوم ما الصبح، okay؟ راح ابو محمود. حبيبي حبيبي. منصور قلت له والله شو قال اشتريت جهاز جديد، قلت له خليني اشوفه. وقع فلش. وهذا النذر صار لك وياه 5 اشهر و5 سنوات وزع له موبايل قال فيه. لا والله ما ادري. بس والله شو ما اسوي؟ بس أقدر. والله اسوي. والله اقدر اروح فيها والله. دبر له والله دبر له. والله ترى بس انا والله ايش فيك يا محمود على مود صخام على مود موبايل؟ يا اشتريت تليفون هو عباله جديد بس انا ما مستعمل. قبل دار عبيد اخذه مني سوى له يدفع على الخاص وانا ضد واحد يدفع على الخاص مالتي. ادري خطير وصاحبه وصلي على النبي. وكسر التليفون طبعا هو التليفون مكسور بس ما انتبه عليه. من وقع قلت له مكسور خليه يسوي لي اياه. بعدين اسوي شو؟ وين؟ صاحبه ما عنده فلوس والله ما عنده فلوس. ما عنده؟ اي والله ما عنده. خطيه انا ما كسرت.